وهذه هي النتيجة اللي غادي نوصلوا لها بعد ما درنا المونتاج تاعنا. ها هو الفيديو اللي مونطيناه، راك تشوفوا كيفاش خرج. هذا هو كي خرج. وهذه كانت اخر مرحله اللي هضرنا عليها، واللي هي كيفاش تصدر الفيديو تاعك. وهنا نكونوا وصلنا للتكمله تاع الفيديو ان شاء الله. السلام عليكم ومرحبا بكم. كما شفتوا في العنوان، كما شفتوا في المينياتير، الفيديو تاعنا تاع اليوم راح يكون خاص على المونتاج. كما تعرفوا بزاف ناس عندها قنوات في اليوتيوب ولا باغيه تحل قنوات في اليوتيوب. هي المشكل اللي تلقاه بعد ما تصور الفيديو تاعها، ولا اذا باغي تبدا دير فيديوهات في اليوتيوب، هي المونتاج. كيفاش دير المونتاج الفيديوهات تاعها؟ هذا المشكل اللي يعرقل لها بزاف اشياء، وما تعرفش كيفاش تحط الفيديوهات تاعها، وما تعرفش كيفاش تزيل ولا تقلع الفيديوهات اللي يكونوا زائده ولا اللي يكونوا فيهم كواليس واللي يكون يضحك فيهم. اليوم جبت لكم برنامج تاع مونتاج، واللي هو برنامج غني عن التعريف. كاع الناس يعرفوه ومعروف كاع عند الناس، واللي هو برنامج ادوبي بريمير. اليوم جبت لكم هذا البرنامج وباش نشرح لكم فيه كي ديروا المونتاج الفيديوهات تاعكم. هذا البرنامج سهل، واذا كنت مداوم عليه ومده 10 ايام وتخدم به، غادي يجيك سهل من بعد باش دير المونتاج الفيديوهات تاعك، وراح توالفه وما راحش يغبنك مستقبلا. الاشياء اللي غادي نشوفوهم في الشرح تاعنا تاع اليوم هما 7 اشياء اساسيه اللي بيه غادي تعرف برنامج المونتاج هذا شافيه ولا شي يحتوي، ولا شهما الميزات اللي يمتاز بها هذا البرنامج. الاشياء الاساسيه اللي غادي نشوفوها في هذا الفيديو تاعنا تاع اليوم ان شاء الله هو واجهه البرنامج. نشوفوا واجهه البرنامج كي دايره، ونشوفوا ثاني طريقه تحميل الفيديوهات ولا الملفات اللي عندك في الحاسوب، كيفاش تحملها للبرنامج. حاجه ثانيه اللي غادي نشوفوها في الفيديو تاعنا تاع اليوم، كيفاش دير تقطيع الفيديو تاعك في البرنامج، طريقه تقطيع الفيديو داخل البرنامج. والحاجه الاخرى اللي غادي نشوفوها هي انك الكتابه فوق الفيديو ولا تاثير الكتابه فوق الفيديو. وكذلك غادي نشوفوا طريقه تعديل الالوان في البرنامج. يعني في البرنامج الفيديو تاعك يكون مصور بلون، انت تقدر تغير له اللون تاعه. حاجه الثانيه اللي غادي نشوفوها هي الانتقالات والتاثيرات الموجوده داخل البرنامج. هذا البرنامج عنده انتقالات وعنده تاثيرات اللي غادي تعاونك باش دير المونتاج الفيديوهات تاعك. اخر حاجه اللي غادي نشوفوها في الفيديو تاعنا تاع اليوم، واللي هي كيفاش دير تصدير الفيديو تاعك ولا كيفاش تصدر الفيديو تاعك من البرنامج. وهكا غادي يكون الفيديو تاعنا تاع اليوم. بلا ما نطول عليكم نروحوا دروك للشرح وننتقلوا للميكرو تاعنا باش هكا يكون الشرح موضح ويكون سهل. اقعدوا معنا. نبدو على بركه الله التسجيل تاعنا، نبدو الميكرو تاعنا. كما راكم تشوفوا هذا هو البرنامج تاعنا اللي غادي نخدموا عليه. ندخلوا له ان شاء الله. البرنامج تاعنا اللي غادي نخدموا عليه كما قلت لكم هو ادوبي بريمير نسخه 2020. كما تشوفوا هذه هي الجهه تاعه. تخرج لنا هذه النافذه كما راكم تشوفوا. الاولى الحاجه اللي يقول لك باللي نيو بروجيكت ولا مشروع جديد، ولا تفتح مشروع راك خدمت عليه وراك درته. حنا غادي نديرو نيو بروجيكت، نحلو مشروع جديد وغادي نخدموا عليه ان شاء الله. نيو بروجيكت يقول لك سميه، حنا نسموه تيست مونتاج. كما تشوفوا درنا تيست مونتاج، نديرو اوكي. تخرج لنا هذه الواجهات على البرنامج. من هذه الجهه جهه الفيديوهات، منا دير امبورت ميديا. هنا منا تجبد الملفات اللي عندك في الحاسوب ديرهم هنا. هذه الجهه هذه جهه التايم لاين، هنا وين غادي نخدموا الفيديو، وهنايا نشوفوا الفيديو تاعنا فاش نخدموا. كما راك تشوفوا عندنا ليرنينغ، عندنا شحال من نوافذ هنا: اسامبلاي، ايديتينغ، كولر، افكت، اوديو، جرافيك، لايبراري. حنا الحاجه الاولى اللي غادي نديروها كما راكم تشوفوا امبورت ميديا، من طريقه اللي باش تجيب بها الميديا تاعك وتساعدك. الحاجه الاولى اش نديرو؟ نروحوا عند فايل، نديرو امبورت، ندركوا فيها، يخرج لنا الملفات اللي غادي نخدموا بها. كما راكم تشوفوا معنا هادو هما الملفات اللي غادي نخدم عليهم اليوم ان شاء الله.
هادو الملفات كاين فيديوهات غادي نخدموا عليهم، يا اما الفيديوهات اللي عندك تخدم عليهم ودير اوكي دير اوفرير يخرجوا لك هنا كما راكم تشوفوا. ها الفيديوهات ها هما. ولا حاجه ثانيه تقدر ديرها اللي تعاونك وسهله باش تدي الملفات من الكمبيوتر للبرنامج تاعك، هي انك تضغط باختصار كنترول اي يخرجوا لك الملفات اللي غادي تخدم عليهم نتايا وتكونوا موجدهم ودير اوكي. كما راكم تشوفوا هادو هما الفيديوهات اللي غادي يخرجوا لنا. قادر انت كاين هاد الجهه اللي الفوقانيه هنا تقدر تعدل الفيديوهات تاعك قدام تديهم تايم لاين، تشوف المقاطع اللي بغيت تقلعها كما ها، تشوف المقاطع اللي بغيت تديها كما هكا الفيديو تشغله وتشوف المقاطع اللي بغيت ديروها. يا اما تحدد بهادو الاشياء اللي كتشوفوهم هنايا، تحدد الثواني اللي بغيت تديهم من هذا الفيديو. ولا حاجه واحده اخرى هي انك دير تضغط على اي باختصار من لوحه المفاتيح و او من تما تجبد الفيديو تاعك كما راه تديه للتايم لاين، وهنا تقدر تعدل فيه وتزيد فيه اشياء الفيديو تاعك كما راكم تشوفوا، تعدل فيه وتزيده وكما هكا وتزيد دير الفيديوهات ديال المقاطع اللي راكم تسحقيهم نتايا كما راكم تشوفوا. نديروا فيديو مليح، نقولوا حنا هذا المقطع عجبك دير اي منا دير او وزيد تديه حدا خوه هنايا كيما هكا. في هذه الحاله نكونوا شفنا الواجهه تاع البرنامج تاع كي دايره، ونشوفوا شنو هما النوافذ اللي نستعملوهم باختصارات. حاجه غادي نشوفوها وهي انك كيفاش تقطع الفيديوهات تاعك ولا كيفاش تقلع الفيديوهات الزائده. باش تقطع الفيديوهات الزائده ولا اللي ما تسحقهاش كاين زوج طرق. الطريقه الاولى هي انك تجيب هذا الماوس كما راكم تشوفوا، هذا الماوس، وتحدد المقطع اللي بدك تقلعه، تدير هنا ودير هنا. نقولوا هذا المقطع اللي ما راهش عاجبك تقلعه، دير له هاك ودير له ديليت سيبريمي وزيد منه وتعاود تسيبريمي يولي لك المقاطع. ولا الحاجه الثانيه واللي غادي تعاونك باش دير المونتاج تاعك، حنا نقولوا نرجعوا هنايا، هي انك تختصر واش دير كنترول كي، تختصر تتحدد المنطقه اللي بغيت تقلعها من هذا الفيديو ودير كنترول كي هكا باش تختصر القطع الفيديو تاعك. دير كنترول كي في الجهه اللي بغيت تقلعها وفي النهايه تاع المقطع اللي بغيت تقلعه كنترول كي، هكا تعاونك باش تمحي الفيديو تاعك وهكا باش تسهل لك وتكون عندك وقت ويكون عندك وقت كافي باش تسهل عليك تقطيع الفيديو. كما شفنا هكا يكون تقطيع الفيديو تاعنا، وكما هكا نكونوا شفنا كيفاش تقطع الفيديو تاعك وكيفاش تسهل على الفيديو تاعك. ندخلوا واللي هو كيفاش تضيف الكتابه للفيديو تاعك ولا كيفاش تزيدها كتابه. كما راكم تشوفوا هنا كاين علامه تي، تضغط عليها، هالعلامه تضغط عليها وتجي في الفيديو فوق الفيديو وتكتب تي كما احنا نقولوا مونتاج الفيديو، يا اما تكتب بالعربيه ولا تكتب باللغه الاجنبيه اللي تتعامل بها انت. هنا نديروا مونتاج الفيديو كما راكم تشوفوا. كما راكم تشوفوا هنا درنا المونتاج الفيديو. قد تكبر هذه الكتابه اللي درتها كما راكم تشوفوا، قد تكبرها، قد تبدل لها الموقع تاعها، قادر تصغرها. وحاجه ثانيه اللي كاينه هي انك قد تبدل لها الالوان، تدخل في افكت كنترول، تدخل في الكتابه كما راكم تشوفوا وتلاحظوا كما هنا كاين الكتابه كما راكم تشوفوا، كاين كاين الخط تاع الكتابه، كاين كما تشوفوا غادي نبدلوا الالوان تاع الخطط تاعنا. كما راكم تشوفوا راه اسود، نديروه حنايا احمر باش تشوفوا. هايا كما راكم تشوفوا ها هو
ولا الكتبه تاع الفيديو تاع المونتاج تغير اللون تاعها، تقد تبدل، تقد تصغرها، تقد تبدل الكتابه كما راكم تشوفوا. كاين شحال من تقد تزيد الافكت في الكتابه تاعك كما تشوفوا هنايا. عفوا كما راكم تشوفوا قادر نزيدوا لها الكتابه تاعنا، نزيدوا لها اللون يكون فوقها كما تشوفوا هاي، وهكا نقدروا نستعملوا الكتابه. وهذا هي الدور تاع الكتابه فوق الفيديو كما راكم تشوفوا. نكملوا الشرح تاع المونتاج تاعنا، نروحوا لمرحله اخرى واللي هي مرحله الالوان ولا مدى تاثير الالوان في الفيديو تاعك. كما تشوفوا غادي نوريكم تاثير الالوان ولا كيفاش تزيد الالوان للفيديو تاعك هكا باش يزيد جمال للفيديو. كما تشوفوا عندنا هنايا الويندو، نافذه اسمها الويندو. نهودوا عند ليميتري كالر، تشوفوا هنايا ليميتري كالر، نضغطوا عليها. تخرج لنا هنايا نافذه اللي فيها الالوان كما تشوفوا قدامنا. وهنا في هذه الجهه نقدروا نغيروا الالوان تاع الفيديو تاعنا، سيليكسيونوه. ها كما تشوفوا هل اللون تاع الفيديو تغيرت، نبدلوا. عندنا شحال من لون نقدر نستعملوه كما تشوفوا. الوان كاينه متعدده ومتنوعه، كما هنا راه اللون اسود. حتى الفيديو الثاني نقدروا نعوضوه كما تشوفوا، اللون تاعه هو راه نورمال عادي، نقدروا نضيفوا له لون جديد. هاي كما راكم تشوفوا نعاودوا نشوفوا الفيديو تاعنا من جديد. شوفوا مدى التغيير تاع الفيديو تاعنا، اللون تاعه ما راهش كما من الاول. كما تشوفوا التغيير. غادي ندركوا على هنايا كما تشوفوا اللون تاع الفيديو تاعنا تغيرت، ما راهش كي اللون الاول تاعه. هنا كان نورمال، عاود هنا اللون تاعه تغير كما تشوفوا هنايا اللون كان، عاد هنا اللون تبدل ولا اسود. هذا هي تاثير تاع الالوان في الفيديو. وكما تشوفوا هنايا قد تبدل الالوان تاعك تاع الفيديو. كما شفتوا ندخلوا عند ويندو، نقوا مجموعه من الخيارات، نخيروا ميتريك كالر وتخرجنا هذه الواجهه ولا هذه النافذه. بها نقدروا نغيروا اللون تاع الفيديو تاعنا كما تشوفوا. وكما هكا نكونوا كملنا المرحله تاع اضافه الالوان للفيديو. النقطه الاساسيه الاخرى واللي هي قوالب التاثيرات اللي موجوده في هذا البرنامج وكيفاش تعاونك باش تزيد جمال الفيديو. كما تشوفوا ندخلوا عندنا هنايا واجهه اللي اسمها ايفكت، وندخلوا عند ترانزيسيون فيديو او تاثيرات اللي في الفيديو. نلقوا 3 دي موشن، نلقوا ديزولف. عندنا شحال من قوالب نقدروا نزيدوها في الفيديو كما تشوفوا. نديروا مثال كما التاثيرات تاع من الفيديو للفيديو. شوفوا نعاودوا نقولوا مره اخرى كما تشوفوا كاين تغيرات عديده. نقدروا نديروا ثاني هذه عفوا ثاني كاين تاثير ثاني. هذه هي الميزات التاثيرات والبرنامج باش يمتاز بالتاثيرات تاعه. نشوفوا تاثير واحد اخر. هادو التأثيرات يسهلوا عليك انك تتنقل من فيديو لفيديو، وموجودة في البرنامج باش ما تجيبش تأثيرات خارجية ولا تلقى صعوبات باش تجيبها غير من البرنامج. وتقدر دير تأثيرات اللي من بين الفيديو والفيديو اللي يساعدوك. هادو بعض التأثيرات، ما غاديش نشوفوا الكل غادي يدونا الوقت. هادو بعض التأثيرات اللي غادي يعاونوك. ودروك ندخلوا للمرحلة الأخيرة واللي هي المرحلة المهمة، هي أنك لما تكمل المشروع تاعك ولا تكمل الفيديو تاعك، تكمل المونتاج تاع الفيديو تاعك،
اي انك كيفاش تصدر المشروع تاعك ولا كيفاش تصدر الفيديو تاعك. هي كاين طريقتين باش تصدر الفيديو تاعك وباش ديره بجوده عاليه، تصدره بجوده عاليه. الطريقه الاولى هي انك تروح عند فايل وتروح عند اكسبورت كما راكم تشوفوا، تروح عند ميديا ودير ميديا ومنها تاكسبورتي الفيديو تاعك تبدل له كيفاش تبغي دير الفيديو تاعك، يا اما 720 بي اتش دي ولا 1080 فول اتش دي. وهنا تقد المكان اللي بغيت تسجل فيه الفيديو تاعك تسميه تيست، عفوا دير تيست مونتاج. هنايا دير المكان اللي بغيت تحفظ الفيديو تاعك ودير له اكسبورتي. ولا كاين طريقه واحده اخرى واللي طريقه سهله ومختصره، هي انك دير كنترول ام تخرج لك الواجهه تاع تصدير المشروع وهكا تصدره بسهوله. الفيديو تاعك ما تكونش صعوبات ليك كما تشوفوا. نديرو تيست فيديو. هنا مكان الحفظ تاع الفيديو تاعك دير اونجستري وبعدها دير اكسبورتي الفيديو تاعك، هكا تاكسبورتيه ويكون عندك الفيديو بجوده عاليه، وهكا تقدر ديره وتبارطاجيه وتشاركه مع في اليوتيوب ويشوفوه ناس اخرين. قرعوا الفيديو يتسجل وياخذ بعد الوقت كما تشوفوا، باقي 35 ثانيه. قرعوا معنا شويه. الفيديو تاعنا سي بون تسجل، ندخلوا نشوفوا دروك. وهذه هي النتيجه اللي غادي نوصلوا لها بعد ما درنا المونتاج تاعنا. ها هو الفيديو اللي مونطيناه، راك تشوفوا كيفاش خرج. هذا هو كي خرج. وهذه كانت اخر مرحله اللي هضرنا عليها واللي هي كيفاش تصدر الفيديو تاعك. وهنا نكونوا وصلنا للتكميله تاع الفيديو ان شاء الله. كان شرح تاع البرنامج المونتاج، وكان هذا الفيديو تاعنا تاع اليوم اللي شرحت لكم كيفاش ديروا المونتاج فيديو تاعكم. ان شاء الله تكونوا استفاديتوا منه وتتعلموا منه، وهكا ما تلقوش صعوبات باش ديروا المونتاج فيديو تاعكم مستقبلا. كما قلت لكم هذا البرنامج يبغي مداومه فيه. كي تداوم فيه يولي لك ساهل، والطريقه تاع المونتاج فيه تولي لك سهله وما تبقاش تستغرق فيه وقت بزاف باش دير المونتاج تاعك. ما عليا نقول لكم تبقوا على خير ونتلاقوا في الخير ونتلاقوا في فيديوهات جديده ان شاء الله، وان شاء الله تكون فيديوهات اللي تنفعكم ان شاء الله، ونقول لكم سلام.